حبايبي الحلوين، عاملين ايه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا كلكم بخير وسعادة كده ان شاء الله. كده عامله لكم على الفطار فراخ والسبانخ اللي احنا كنا مفرزينها مع بعضنا. هنشوفها مع بعضنا طريقة طبخها ازاي. الفراخ اهيت انا حطيت لها معلقة سمنة، وبحب الوح الفراخ الاول. حطيت معاها ورق اللورة وحطيت معاها البصل، قطعت البصل كده مكعبات صغيرة اهيت. معلش انا بصور بالتليفون وبصور بايد واحده كمان، يعني معلش. او البصل اهوت مكعبات صغيره اهيت معاها، وبرده احط الملح اهوت والبهارات بتاعتها، بهارات فراخ، فلفل، حبهان. وانا حطيت ورق اللورة من الاول اهوت مع بعض كله. وهنقلبها بقى مع بعضنا. شوف اهي بدأت تغير لونها اهي. بدأ لونها يتغير اهي. بدأ لونها كده يغير اهي. وبعدين برضو مسخنه ميه، هي بغليلها الميه بتاعتها واحطها عليها. لازم تكون الميه مغليه، ما ينفعش ميه سقعانه. في تركايه بسيطه كده ده مني انا بس، معرفش بقى في حد منكم عارفها برضو ولا لا. هنا دهوت عود من الثوم الاخضر. هنفرزه مع بعضنا النهارده او بكره ان شاء الله. هتشوفوا الفيديو بتاعه النهارده او بكره باذن الله. عود من الثوم الاخضر، هو لسه جاي اخضر. باخد العيدان بتاعته بعملها كده، احطها في الحادق، احطها في الشوربه. وباخد الرز بتاعته وبضربها وبفرزها برضو بطريقه حلوه. هنشوف كل ده مع بعضنا ان شاء الله ان شاء رب العالمين. اهي انا هحطها معاه، دي بتدي ريحه وحاجه جميله جدا في قلب الشوربه. اهي حبايبي هي خلاص غيرت لونها كده وبقت حلوه اهي. طبعا كده كده لسه هحمرها تاني. انا هحط بقى الميه المغليه عليها اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. لازم الميه تمشي على الفراخ كلها كده اهي. هي محتاجه شويه ميه، انا هغلي لها كمان شويه ميه كمان واحطهم عليها برضو اهي. يا حبايبي غلت اهي. وفي حاجات بس شويه ريم كده صغيرين هما بنشيلهم اهي. لكن هي شوربتها رايقه وحلوه اهي اهي. الشوربه ما عادش فيها اي حاجه، هي بيبقى في شويه ريم كده بس بيطلعوا بنشيلهم وخلاص. ده اهم حاجه يعني. حبايبي الحلوين على الناحيه التانية اهي حطيت معلقه سمنه على شويه زيت. انا ما بحبش يعني اكتر قوي الدهون والحاجات دي اهيت. حبايبي على الناحيه التانية اهيت عملنا، حطيت معلقه سمنه على شويه زيت، وقطعت بصله صغيره اهي، تقطيع يعني صغير متوسط، يعني مش صغير قوي ولا كبير. يعني بحبها يعني تبقى ناعمه وحلوه برضو يعني اهيت. حطها اهي. وبحب احط معاها شويه ملح. برضه شويه ملح صغيرين اهم في الطبق، مع هما ظاهرين قدامكم، هما شويه صغيرين اهم. ببقى احطهم كده مع البصله عشان يدبلها بس. مفرزه برضو توم مكعبات اهوت. بحط المكعب على قد الطبخه. هوريلكم برضو الطريقه واحنا بنفرز التوم، هوريكم انا فرزته ازاي. البصله انا مش هحمرها، هدبلها بس مش هحمرها.
انا قلت لكم ان انا مش هحمر البصله، بدبلها بس. وفي حاجه هي، فاكرين السبانخ اللي احنا كنا مفرزينها سوا اهي زي الفل اهي، هنحطها بقى كده اهي خضرة وجميله اهي زي ما هي، ولا غيرت لون ولا اي حاجه خالص اهي. السبانخ خضرة وجميله اهي. هسيبها بقى تفك شويه وبعدين احط لها بقى صلصتها اهي يا حبايبي. لسه على لونها اهي، اتلوحت ولسه بدات تنشف من ميتها، ولسه برضو على لونها الاخضر اهو اهو. للي ما شافوش معايا الفيديو او تجهيزي للسبانخ انا بجهزها ازاي او عملت فيها ايه، ممكن يخش على اليوتيوب او على الفيسبوك ويشوف الفيديوهات اللي انا مفرزه فيها السبانخ. هنحط شويه شبت اهو برضو عشان دي كزبره مع شبت مع بقدونس، تتحط برضو كده عشان برضو ياخد تشويحه معاها اهي. على فكره خلاص هي نشفت اهيت، خلاص خدت التشويحه الحلوه بتاعتها هي، ما عادش فيها ميه ولا اي حاجه خالص. خلاص الحله فاضيه اهي، ما فيهاش ميه خالص اهي، ما فيهاش ميه خالص اهي. هنبدا بقى نحط الصلصه. انا مفرزه برضو الصلصه جاهزه عندي في الفريزر اهي، سيبها برضو تفك معاها براحتها. وبعدين انا هحتاج كمان شويه طماطم، فانا ضربت برضو طماطم في الخلاط اصفيها برضو اهي. انا بحبها تتصفى، بحب اصفيها يعني اهي عشان تبقى، انا بحب صلصتها تبقى كويسه يعني. انا عندي صلصه كتير متفرزه بس في الفريزر فوق بقى. وبعدين والله انا ما كنتش ناويه ان انا اعمل اي فيديوهات خالص النهارده من خضار ومن طبيخ ولا حاجه، بس الحاج طلب مني ان انا اعمل الفراخ واعمل سبانخ، فقلت خلاص بدل ما انا هعمل سبانخ اجهز انا بقى ايه، اجيب السبانخ اللي انا مفرزاها وبالمره حبايبي يشوفوها وبعد ما اتفرزت طالعه شكلها ايه اهيت يا حبايبي. السبانخ بتاعتنا اهي اهي على لونها اهي زي ما هي اهيت. يا رب بالهنا والشفا للي ياكل منها. وكمان خلصنا الفراخ بتاعتنا اهي برضو اهي. طبعا كلنا بنعرف نحمر ازاي وبنعرف نحط الاكل ازاي. وايه رايكم بقى في الفيديو بتاعنا؟ يا رب يعجبكم. وعرفنا هنعرف بقى تفريز السبانخ. اللي عايز يعرف طريقتها يخش على اليوتيوب او على الفيسبوك على صفحة مطبخ بديعة، وفي اليوتيوب برضو مطبخ بديعة. يا رب اشوفكم على خير. وفضلا وليس امرا الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، لايكاتكم الحلوة ما تحرمش منها ابدا، ودعواتكم الحلوة بالرحمة والمغفرة لكل حبايبنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.